والناس في شؤونهم أخبار، وفضل من أسلم له وجهه واتقاه على الظالمين الفجار. والصلاة والسلام على محمد النبي سيد الأتقياء الأبرار، وعلى آله وصحبه القادة الأصفياء الأخيار الذين شيدوا دينه القويم وبلغوه إلى جميع الأقطار، وعلى من اقتفى خطاهم وانتهج سبيلهم إلى يوم تحدث الأرض الأخبار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صاحب السماحة رئيس الحق المبارك وأصحاب المعالي وإخوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب الفضيلة والسعادة، إنه لمن دواعي الغدة والسرور أن أقوم بين أيديكم وأتكلم عن نقطة من سيرة سيد ولد آدم عليه الصلاة والسلام. أيها السادة وأيها المعيشة، أنبأنا كتاب الله، وهو أصدق الكتاب بيانا لأحوال الأمم وتباريخها، لأنه كلام الله، ومن أصدق من الله حديثا أن الناس كانوا قبل بعثة نبينا عليه الصلاة والسلام في ضلال مبين وجهل عميق وعادات سيئة، وكانوا يئدون البنات ويقطعون الأرحام ويشنون الغارات للسلب والنهب، ويقضي ذلك بهم بطبيعة الحال إلى إراقة الدماء بغير حق ظلمات بعضها فوق بعض. وكان إذ ذاك رجال وقضاء يقولون أن تتبدل هذه الأوضاع المزعجة الموجودة التي نقضت عليهم عيشهم إلى خير منها، فتداركهم الله بلطفه إذ أرسل فيهم رسول السلام، وسقطهم من الأنام سيدنا محمد صلوات الله عليه وسلامه. فسعى هذا الرسول العظيم فيدعو الناس إلى الهدى، ويردهم من الغدى، ويقودهم إلى العلم ليخرجهم من ظلمة الجهالة، ويسوقهم إلى العمل ليستغنوا عن غارات السلب والنهب، ويحثهم على مكارم الأخلاق ليخلقوا حياة طيبة. قال الله عز وجل: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل الكلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. أيها الإخوة، ليس علينا إلا أن نقدر هذا الرسول العظيم الذي جاءنا بالبينات والهدى. ألم نعلم أنه هو الله الذي تفضل الله به على المؤمنين، حيث هداهم به من الضلالة، وأنقذهم بمكانه من الجهالة، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأرشد به السبيل، وأقام به معالم البرهان والدليل، ورفع به للتوحيد ومحى به من الشرك ظلاما. يا معشر المؤمنين، انظروا كيف جعل الله عز وجل محبته مشروطة بمحبته، وطاعته منوطة بطاعته، وذكره مقرونة بذكره، وبيعته مقرونة ببيعته. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال تعالى: ورفعنا لك ذكرك. وقال تعالى: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. ثم بين عز وجل أن مخالفة أمر نبيه ضلال وخسران مبين، وأوعد عليه بالعذاب الشديد، فحذر سبحانه وأوعظ وأقسم وأكد ليعلموا أن من شعب الإيمان اتباع سنته والتسليم لقضيته وتعظيمه وتوقيره وإجلاله وتكريمه. ويدل على ذلك قوله هذا أيضا: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتغفروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. فحياكم الله جميعا، وأرجو لكم التوفيق والسداد في عملكم وقولكم لما يحب ويرضى، وأن يسلك بنا جميعا، وأرجو لكم التوفيق والسداد في عملكم، وأسأل المولى القدير أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يسلك بنا جميعا سبل الهدى والرشاد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.